أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وترحم على محمد وآل محمد وتحنن على محمد وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت وتحننت على أحد من أوليائك وعبادك الصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك قاضي الحاجات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هؤلاء المسجين قدامنا عبادك وأبناء عبادك وأبناء أمهاتك نزلوا بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا وأنت أعلم بهم منا. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم. اللهم ألحقهم بالشهداء المرضيين مع محمد وآل محمد. اللهم ارفع درجاتهم. اللهم اجعلهم مع محمد وآل محمد. اللهم بحق محمد وآل محمد ارزقنا ما رزقتهم من رضاك ورحمتك وعافيتك في الدنيا والآخرة. الله أكبر.